تسريبات جديدة خطيرة ومقلقة إلى حد الصدمة. تسريبات لا تمس شخصاً بعينه ولا دولة واحدة، بل تمس أقدس رمز ديني لدى أكثر من مليار مسلم حول العالم. خلال الساعات الماضية عاد اسم جيفري أبستين إلى الواجهة مجدداً، لكن هذه المرة ليس بسبب شبكة الاستغلال ولا الجزيرة ولا الشخصيات المتورطة، بل بسبب مزاعم موثقة داخل ملفات رسمية تتحدث عن وصول قطع من كسوة الكعبة المشرفة إلى ممتلكاته الخاصة. نعم، كسوة الكعبة، الكسوة التي تلامسها ملايين الأيدي الطاهرة وترفع عنها الأدعية والدموع، والتي لا يجوز شرعاً ولا أخلاقياً التعامل معها كقطعة فنية أو هدية شخصية. أنباء متداولة مدعومة بوثائق منشورة ضمن ملفات وزارة العدل الأمريكية تشير إلى أن 3 قطع من كسوة الكعبة تم شحنها إلى جيفري إبستين عام 2017 عبر جهات مرتبطة بالإمارات. الصدمة لم تكن في الادعاء وحده، بل في الصور. صور أعيد تداولها مؤخراً تظهر ما يبدو أنه جزء من كسوة الكعبة معروض على الأرض داخل أحد ممتلكات إبستين، وكأنها سجادة يمشى عليها. الصورة موجودة داخل الملفات المنشورة رسمياً، والصورة الثانية تظهر نفس الجزء كما ورد في ملف إبستين. حتى لو افترضنا جدلاً أن التفسير غير دقيق، فإن مجرد وجود الكسوة داخل ممتلكات رجل مثل إبستين يعد كارثة أخلاقية ودينية بكل المقاييس. لكن القصة لا تقف هنا. للبحث عن الحقيقة يمكن لأي شخص الدخول إلى موقع وزارة العدل الأمريكية وكتابة كلمة واحدة فقط: كيبة، لتظهر نتائج، من بينها ملف يحمل الرقم EFTA 0052525. هذا الملف يحتوي على مراسلات رسمية موثقة. أول رسالة تعود إلى يوم الأربعاء 1 فبراير 2017 الساعة 5:48 مساءً. مرسل الرسالة شخص يدعى عبدالله المعاري، موجهة إلى دافني واليس مع وضع نسخة إلى امرأة تدعى كارينا شولايك. عنوان الرسالة واضح: شحنة جديدة. وجاء في نص الرسالة ما يلي حرفياً تقريباً: بناء على تعليمات عزيزة سنقوم بشحن بعض قطع من الكعبة. في الملف المرفق من الصفحة 2 إلى 4 توجد القطع الفعلية التي ستتسلميها مع شرح لكل قطعة. السؤال المطروح: هل ستكون هناك أي مشكلات مع الجمارك أم يتم إرسالها مع شخص مسافر إلى الولايات المتحدة؟ هذه الرسالة وحدها كانت كافية لإشعال الجدل، لكنها لم تكن النهاية. بالعودة إلى الاسم المذكور عزيزة، يتضح من الرسائل التالية أنها عزيزة الأحمدي. وفي رسالة أخرى تشرح عزيزة خطورة ما يتم شحنه، قائلة إن القطعة السوداء تم لمسها من قبل ما لا يقل عن 10 ملايين مسلم من مذاهب مختلفة، وأن الناس يضعون عليها دعاءهم ودموعهم وأمانيهم. ورغم هذا الوصف الديني العميق استمرت إجراءات الشحن. في رسالة لاحقة بتاريخ 10 مارس 2017 تؤكد دافني أن الشحنة تم تسليمها بأمان إلى وكلاء الشحن، وأنه يجري ترتيب إرسالها إلى سانت توماس على أن يتم إبلاغهم فور وصول العمل الفني إلى منزل السيد أبستين. وهنا تستخدم كلمة عمل فني، وهو توصيف صادم لكسوة الكعبة المشرفة. في موازاة ذلك ظهرت صور جديدة تجمع الملياردير الإماراتي سلطان أحمد بن سليم مع جيفري أبستين، ويقال إنها التقطت خلال تسليم جزء من الكسوة. صور إن صحت تضعنا أمام فضيحة تاريخية تمس حرمة أعظم شعائر الإسلام. الكسوة ليست تذكاراً، ليست هدية دبلوماسية، ليست ملكاً لحاكم أو مؤسسة، هي أمانة، والكعبة ليست ملكاً لأحد، بل قبلة أمة كاملة. وبالانتقال إلى خيط آخر مرتبط بنفس الملف، تظهر شخصية إماراتية بشكل لافت داخل الوثائق، وهي هند العويس. هند العويس دبلوماسية إماراتية عملت مستشارة في مقر الأمم المتحدة، وذكر اسمها في ملفات إبستين 469 مرة. دورها بحسب الوثائق يشبه إلى حد كبير دور غيلين ماكسويل: رسائل متبادلة، مواعيد، هدايا، لقاءات في باريس ولندن ونيويورك والإمارات.
رسائل حب واشتياق، ورسائل ترتيب لقاءات لها ولأختها هيلين عويس مع إبستين، سواء في الجزيرة أو في منزله بنيويورك. في إحدى المراسلات تقول هند نصاً إن أختها أجمل منها، ليرد إبستين بحماس معبراً عن رغبته في التعرف عليها ودعوتهما إلى الغداء. هذه الرسائل بنصها الحرفي تكشف أسلوباً مقلقاً في الحديث والتعامل، وتطرح تساؤلات خطيرة حول استغلال النفوذ وتبادل المصالح وربما التعيينات مقابل خدمات. وفي سياق آخر لا يقل رعباً، تكشف وثائق رفعت عنها السرية أن جيفري إبستين طلب عام 2018 نحو 1250 لتراً من حمض الكبريتيك. حمض الكبريتيك، لمن لا يعلم، مادة قادرة على إذابة أجزاء من الجسم البشري، وهو ما فتح باب التكهنات حول استخدامه في التخلص من الأدلة أو الجثث. إيلون ماسك علق على هذه المعلومة بكلمة واحدة: غريب جداً، ووعد بتحمل تكاليف الدفاع القانوني لضحايا إبستين إذا قرروا كشف أسماء المتورطين علناً. وهنا تتشابك الخيوط: كسوة الكعبة، جزيرة إبستين، مراسلات رسمية، دبلوماسيون، أحماض كيميائية، وشبكة علاقات تتجاوز الحدود والدول. نحن لا نصدر أحكاماً ولا نجزم بالنتائج، لكن ما نعرضه هنا موثق داخل ملفات رسمية وصور منشورة ورسائل لا يمكن تجاهلها. والسؤال الذي يفرض نفسه الآن: من الذي سمح؟ ومن الذي فرط؟ ومن الذي تجرأ على أن تمتد يده إلى مقدسات المسلمين لتنقل إلى جزيرة ارتبط اسمها بالفساد والانتهاكات؟ ملف جيفري إبستين لم يكن يوماً مجرد قضية أخلاقية، بل يبدو مع كل تسريب جديد أنه ملف عالمي متعدد الطبقات لم تكشف كل أسراره بعد، وما خفي قد يكون أعظم. ومن بين التسريبات الأكثر حساسية معلومات وردت في رسائل إبستين الخاصة تشير إلى أنه ولمدة تقارب 15 عاماً كان يعاني من نقص حاد في هرمون التستوستيرون، وهو ما كان يؤثر سلباً على صحته الجنسية. وبحسب هذه الرسائل كان يتناول أدوية وهرمونات، لكنها لم تكن تجدي نفعاً يذكر. هذه المعلومة تحديداً دفعت بعض المحللين للتساؤل: هل كان سلوك إبستين محاولة لتعويض خلل جسدي، أم أن الأمر أعمق وأخطر من مجرد اضطراب صحي؟ الصور لم تتوقف عند هذا الحد. إحدى الصور أظهرت تمثالاً لتلميذ داخل إحدى الغرف محاطاً بحيوانات على الجدران في مشهد يحمل رمزية مقلقة، وصورة أخرى أظهرت قدم امرأة، وخلفية الصورة كانت رواية لوليتا، وهي رواية معروفة بطابعها المثير للإشمئزاز في هذا السياق. وفقاً للملفات، تم العثور على ما يقرب من 170 صورة محجوبة لنساء في أوضاع جنسية، العديد منها مصنف تحت قسم يحمل عنواناً عاري. هذه الصور كانت ضمن الدفعة الأولى من السجلات الفيدرالية التي ظلت مختومة لسنوات طويلة قبل أن يتم الإفراج عنها علناً في 4 مجموعات بيانات عند 4:04 مساء بتوقيت شرق الولايات المتحدة يوم الجمعة. ورغم صدور أوامر قانونية بجعل جميع الملفات علنية، تؤكد وزارة العدل أن عدداً لا يحصى من الصور لا يزال مخفياً حتى الآن دون تفسير واضح لأسباب الإخفاء. ومن الأرشيف ظهر مقطع فيديو قديم لإبستين يقول فيه جملة صادمة، وهي جملة أثارت جدلاً واسعاً بسبب سياقها الغامض والمقلق، ولا تزال دون تفسير رسمي حتى اليوم. الملفات تضمنت أيضاً صوراً لشخصيات نافذة، من بينها صورة الرئيس الأمريكي السابق بيل كلينتون وهو يسترخي بجانب إبستين وجيسلين ماكسويل وامرأة غامضة داخل حمام سباحة. وصور أخرى وصفت بغير العادية تظهر الأمير أندرو وهو مستلق على أحضان 5 نساء ويتبادل الضحكات مع ماكسويل وكلينتون ومايكل جاكسون